نقول أمي، ما أجملك يا اسم عاتمي، ما أروعك يا العاتلي همي، سبحان الله كيف، سبحان الله الخالق كيف صار نفحة رضاكي ساكن الدم. طيب شو رأيك نقلب الأدوار وضمك عصدري وتزهق الضم، وشعل صبيعي لخاطرك بالنار، بخور عطفي تلهنة تشمي، واكبر يا أمي بشيبة الختيار، ويوقع زرار العمر من كمي. صعب يا أمي نبدل الأدوار، لو خيروني بدمعتك والنار، نار الجمر وحروقها بختار، ولا تدق شوكي بكاحلك يمي. أمي قديش بدك تطلبي مني، يا نفحة البلور بالجنة، يا عيد انت العيد، انت حياتي وعمري وتمني، ايدك علم ومقدسي هالايد، وتمك نغم تنام يغني. كبرنا يا امي والدنيا موعيد، وجبنا الطفل بمحبة الكني، شفنا الدنيا يمكن بلون جديد، شفنا بياض التلج عالبني، بقيتي نقي بلون ما بيحيد، لون البياض اللي فيه تتهني. فشت خلق لما الوجع بيزيد، انتي فشت خلق لما الوجع بيزيد، كلمة يا أمي بحس عندي عيد، وبتراب دعسك جبهتي بحني. لما كنا صغار كنت أرسم صور رفقاتي واللي حوالينا، حتى هيفا. تتذكري شو كنت تقليلي؟ ايه بتذكر، كنت قلك أنا الوحيدة بالكون يلي ما رسمتني، لما نرسم اللي حوالينا لازم نطلع بعيونه. أنا ما كنت استرجي طلع بعيوني، كنت خاف شوف الدمعة عم تنزل على خدك كون أنا سببها. لما بدك تحكي شو كنتي تعملي، كنتي تجي لعنا. لما كنتي تبكي كنتي تجي لعنا مشان نمسح لك دمعتك. لما تكوني متضايقة تجي لعنا مشان نواسيكي. لما تكوني موجوعة شو بتعملي؟ تجي لعند ولادك. أنا لعبين بدي روح بكرة، بس كون موجود. تعال عند أمك، تعال عندي. يا حبيبة قلبي انتي، يا بعد ناسي وهالي، إلك حالي اشتاق قلبي يا غرام الأول.